74، 73. ولكن كاين ال virage قدامنا الخوت، غنحاولوا نقصو. كاين ال virage على الخوت، هاد ال virage خطر، نحاولوا نطلعوا فيها 60، 64 كما كتشوفوا. هذا هو اخطر virage كاين فيها الطريق. ها هي شدت 80، ها 80 الخوت. ولكن لاقيانا عقبه صعيبة شوي، ضروري standard كتنقص في العقبة. لاقياني عقبه و virage. ديما الاخوان خذوا الحيطة والحذار، وهذا الشيء يعني بيديروا تا واحد في الطريق. انا كنمولف الموتور وكنسوق الموتور، راه كتعرفوا الانسان اللي كيكون كاسب 103، يعني 103 شوف شحال داير في virage، راه داير صحيبي 67، 60، واخطر virage هذا. يعني الدراري السرعة راه خطر، انا راه كنعبر في الموتور. عندي غسلت لي كاربيراتور كان مزبوط وكنعبر فيه، كنتمنى الصوت يكون واضح. هاد الفيراجات اللي كاينين في الطريق اخطر فيراجات الخوت. معايا واحد العقبة غنطلع فيها بال première، ما كايناش شي standard طلع في العقبة بال première. هادي راه عقبه خطيرة الخوت، حيت الطريق هادي فيها فيراجات وفيها العقابي صعاب شوية. شوف شحال طالع في العقبة، شوف اللهم بارك اللهم بارك. موتور في العقبة première ممنوع هبط ليه troisième ولا والو، حيت الموتور في العقبة يا اما نقص ليك بالعقبه يا اما خليه هو داك، يعني حيت في العقبة ما خاصكش تبدل ال vitesse. حنا دابا تاني غنطلعوا ليها 80 في واحد المسافة اللي هي قصيرة ان شاء الله. شفتوا معايا الخوت موتور كان عندي مزير شوية ومزموط، وانا مولف ديما كنشد فيه 75 80 70 ولا كيشد ليا 50 65. دابا ديتو غسلت لي كاربيراتور، دابا ديتو غسلت لي كاربيراتور، الحمد لله والشكر لله. كيف ما شفتوا معايا هاد العبار وهاد الطريق هادي فيها يعني فيراجات خايبين شوية وفيها عقابي، يعني الحمد لله اخر مطاف الموتور شد 80 82. يعني ال rodage الاخوان اللي داير انا الموتور في الاول ديال 103، حيت انا فايت ليا يعني كاسب 103 واحد المدة طويلة، يعني الناس ديال 103 راه غيعرفوا 103 اشنو كتسوى ملي كتروديها مزيان وكتكون مولفها. يعني هاد ال C50 جاتني بحال شي لعيبة ساهله في ال rodage، و vraiment راه ال C50 standard 80 85 80 راه الحمد لله وشكر لله. والرسالة ديالي في هذا الفيديو اخوان، السرعة راه كتقتل. انا راه غير عبرت الموتور وبغيت نتقاسم معكم الفيديو، انا راه ما كنفوت 60 65. وانا راه كنتمنى الرسالة توصل للشباب. سالينا وسالات الحفلة، تحياتي للجميع.